عندنا 10 سنين نخدموا معاكم. شوفوا بالك جماعتكم هما اللي خرجوا الهضره. تقول الزوج. انا تبان لي امي بحروا في البانو. السيد confiance، انا اللي جبته ريان، انا اللي جبته. ريخ واسمه؟ ريان الله يرحمه. لا لا، اسمه ما نخدموش معايا انا. انت واسمك؟ مولود. اسم قديم، فكرتني في التسعينات. راك تاكل معاهم تشيبا يا؟ Jamais نديرها هادي يا عمر، jamais نديرها. لو كان ما تاكلش معاهم تشيبا، علاش خلاوك حي؟ وزوز مني الزاش على كاش نهار انا درت لكم هاد الدعايه. وقتها خور روح. وهذوك كيف نديروهم؟ مولود، كش نديرو لهم هذوم؟ البلاصه هذيك تحرقت. هادو مالو كان ما يجيبوش دراهمهم حين يزيدوا يزفونا يا عند la police يا يزيدوا يدوها عند سيد احمد سخونه. على جال كاشيات هادو ما يخافوا يباصيو. والله خير خاطينا، والله ما احنا راه عندنا وليدات. هذوك باش عبدكم وليدات، كان من الاول ما سفيتوناش. زوج، نبدا به باش يعرف كي نطيحو ندو معانا غاشي. يلا. جو. اسمه باش منين نجيب الاسماوات هذوما يا؟ صح، هاتنا روحوا دوكا تجيبوا فيها زوج كباش، حطوهم، الله الله. اش نجيبو؟ زوج كباش. تخمم غير على كرشك، خممني على السلعه اللي راحت، كيش نديرو لها؟ امو نعمرو كرشنا يا سيدي خالد، صح سيدي احمد تقول له. عباك تبان لي مساعد تاني لازمك sachet. كيما تاعهم transparent. Transparent, transparent. الو oui. راك واجد؟ كيفاش؟ انا معك فاش ما طايش. شكون معايا؟ شكون معايا؟ قلت لك مية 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 مية. بابا. مية مية بنتي، واش هبطت بالعود؟ صحيت قطة مش نديرها معنا. مساء الخير. على خير. أمي ماما. شد، رد بالك هي سخونه. صح بنتي، خلاص ماما خلاص. وهذوك نبقاو حاصلين بهم ويجي في الدراري وحنا نحصلوا بهم نربوا فيهم. اي دار بابا ونسالو كاع. دار باباك انتي ماشي هما، ودا ما كيش حابه يفهمها تحبي نفهمها له نفهمها له. وهذا دجاج هذا هاو بايت كاع، هاو حجره، ماشي راهو يفورني الفوندام هذاك اللي هو برا. بركة من الهضره اللي ما فيها حتى فايده، فهمت؟ يلا. اسمعي، بنت كبلتني على بالك واش بنت سلطان. عطيني كاس ماما. شحال وصيتك من خطره ما تقباحيش يما تعيشي فيك اسمع. خلاص ماما خلاص. هاكي بنتي، اقعدي اقعدي. او ماما ماما او ماما ماما ماما. واش بك تخزر اختك؟ على بالك اللي ما تاكلش الدجاج.